السلام عليكم مشاهدين لولو يامي، نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم اليوم ان شاء الله المشاهدين. غنشارك معكم واحد العصير رائع وكيجي زوين وكيجي منعش خصوصا في هذا الصيف. هذا العصير كنحتاجوه ملي نجيو من البحر. الا شربتوا هذا العصير غتبقى الجلده ديالكم ما غتنشفش، لان ملي كنخرجوا دابا في هذا الصيف مع الشمس حاره كنديو وليداتنا للبحر. ملي كنجيو من البحر كنبغيو شي حاجه بارده، هذا العصير اللي غادي ننصحكم تشربوه وغتحسوا بواحد الراحه، يعني منعش 100%. بسم الله على بركه الله. بسم الله على بركه الله. العصير عندنا المقادير اللي غادي نشوفوا معايا. المقادير ديال هذا العصير اللي مهم عندنا هو الخص، يكون عندنا كتير. الخص هو اللي كنحتاجو يعني البشره ديالنا، الجلده ديالنا كنحتاجو ليها الخص. نتناولوا الخص كتير في هذا الصيف باش الجلده ديالنا ما تنشفش. عندي الخص، عندي هنا واحد جوج خصات انا اللي عندي، ممكن ديروا خصه كبيره ولا المهم عندي هنا جوج خصات كبار شويه. غسلتهم مزيان، رقدتهم في الخل واحد 10 دقائق وصفيتهم. هادو هما اللي غنحضر بهم العصير ديالي. عندي هنايا البطيخ اصفر، اوراق ديال النعناع، السكر حسب الذوق. عندي هنا نص كاس ديال العصير ديال الحامض. العصير هذا الحامض خاص بالعصير، ماشي الحامض بلدي، هذا خاص بالعصير. عندي ايطرو ديال الماء كناخذوا منه ايطرو ديال الماء هذا. وعندي هنايا كاس ديال الماء ثلجته. انا عندي الكيسان اللي كنثلج. انتوما الا عندكم مكعب ولا المهم يكون عندكم المقدار ديال الكاس ديال الماء باش تبردوا العصير ديالكم، حيت ضروري غنبغيو العصير بارد في هذا الصيف دابا. بسم الله على بركه الله. الطريقه سهله. الطريقه ديال العصير ديالنا بسم الله. عندي هنا النعناع غنحيدوا ليه، ناخذوا غير هاد الاوراق ديال النعناع مغسول مزيان. كناخذوا ليه الاوراق ديال النعناع هما اللي غنحتاجو في العصير. الخص ديالنا مغسول مزيان. مازال هاد الشيء اللي غادي يشيط من العصير غادي تشوفوا معايا اشنو غادي نعمل به ان شاء الله. كنقيو النعناع ديالنا، دابا نقيت البطيخ، حيدت ليه الزريعه. كنقطع البطيخ ديالنا على هكا. دابا قطعت البطيخ ديالي، وعندي هنا النعناع، اوراق ديال النعناع في الخلاط الكهربائي. بسم الله. كنديروا الثلج، الكاس ديال الثلج، نديروا اوراق ديال النعناع، نديروا الخص، ندير الماء نطحن مزيان. باش غنزيدو مازال الخص غنبقى نطحن ونزيد الخص. نصفي العصير ديالي. غنزيد هذاك الخص اللي بقى ليا والماء. انا درت الكميه كثيره، ممكن ديروا نتوما، يمكن ديروا القياس ديالكم. انا هذا العصير حيت ما تشبعوش منه الا درتوه غادي تبقاو ديما ديروا. كندير البطيخ اللي بقى ليا، الحامض راه مازال ما درتوش. غندير الخص ديالي، الخص اللي بقى ليا
دابا صفيت العصير ديالي، غنزيد نص كاس ديال العصير ديال الليمون الحامض، كندير السكر حسب الذوق. بعد ما درت السكر ديالي، درت السكر 3 د المعالق انا اللي درت، يمكن تزيدوا اولا تنقصوا. العصير مفيد للصحه، واخا تشوفوه خضر، هاد العصير راه كيجي زوين ومفيد للبشره. دابا غادي نوريكم اشنو غادي نحضر بهذاك الخص اللي كيشيط لينا من العصير. دابا العصير ديالنا خليناه يبرد، المهم راه بارد، اللي بغى يشربو غادي يشربو. غادي ناخذو من هذا الخليط اللي كيشيط، هذا راه غير الخص والبطيخ. كنزيد فيها، نزيد عليه شويه ديال المايزينا باش كنديروا به الماسك الوجه ديالنا. هاد الماسك البنات الا درتو وجاوبوني عليه غتشوفوا النتيجه 100%، حيت قلت لكم الخص راه مفيد للبشره. ها الماسك ديالنا موجود، هذا كنخليوه في الثلاجه نستعملوه مره ثانيه، يمكن ديروه نهار ونهار لا، اولا ديروه كل نهار ماشي مشكل. الماسك ديالنا موجود والعصير ديالنا موجود. اللي عجبو العصير ديالي ما تنساونيش باللايكات، وشكرا. مع السلامه، الى الفيديو المقبل ان شاء الله، نلقاكم على خير.